عندكم حبيبات بطاطا، روحوا نوجدوا هذا الطبق اللي يوجد فيه وقفه تمتم تكملوه ويجي بنين ساهل وسريع. تبعوا معايا. الحاجة الاولى عندي 3 حبات بطاطا كنت قشرتهم وقطعتهم مكعبات. في المقله درت شوية زيت ودرت هذيك البطاطا وراح نتبلوها كيما نتبلوا الشاورما. عندنا برج صغير تاع بصل قطعته مع سنينه تاع الثوم، ملعقة صغيرة تاع طماطم المصبره، نصف ملعقة صغيرة تاع la moutarde الخردل، التوابل تاع الشاورما، شوية بابريكا حبيتها تجي حارة، ملح، فلفل الكحل، وراح نقليها مليح حتى وين تحسوا دخل لها الطياب وتدي هذيك التحميره من برا. وتحبوها حمراء بزاف زيدوا طماطم تاع العلب. كي تتقلى مليح اذا حبيتوها كيما الكغاتا ويجي المرق خاتر ديروا نصف ملعقة كبيرة تاع الفارينه وزيدوا قلوها. اذا حبيتوا المرقه خفيفة ما ديروش الفارينه. ومن بعد تيك نديروا كي تتقلى نديروا كاس تاع الماء ونغطوها ونخلوها هذيك البطاطا تكمل طيابها. من بعد ديروا الاجبان اللي راكم حابينه. انا درت شوية طري وشوية مبشور. كانت عندي علبة تاع ال thon درتها من الفوق، غطوها خلوا الفرماج يذوب وبصحتكم.